بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. يا جليل يا جليل يا جليل يا الله. يا رقيب يا رقيب يا رقيب يا الله. يا كريم يا كريم يا كريم يا الله. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. يا ولي المؤمنين يا أسمع السامعين. يا غياث المستغيثين يا أبصر الناظرين. يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين. يا ظهر اللاجين يا أجود الأجوادين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله
سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ولي المؤمنين يا أسمع السامعين يا غياث المستغيثين يا أبصر الناظرين يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين يا ظهر اللاجين يا أجود الأجوادين اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا